هنا سؤالنا برضو في موضوع البلورال افيوجن، وده بيجي كتير وبيجي في التوصيلات كمان كتيره قوي، او ان انت يعني تلحق تشخص بسرعه وتوصل ايه اللايكلي كوز، سواء في وسط السؤال نفسه او في مجموعه اسئله مع بعض. عندي الكرايتيريا دي اللي هي the following criteria in pleural effusion suggests the presence of، لقينا specific gravity عاليه وبروتين عالي اهو قدامنا، ها يبقى دي في حاجه انفلاماتوري حاصله، وسيلز عاليه في انفلاميشن، بس معظمه بوليمورفز مش ليمفوسايتس. ها لما كان ليمفوسايتس فكرنا في احتمال ايه؟ الحاجات اللي هي الفيرال انفكشنز، وفكرنا في ان هو يبقى فيه اكسوديت، بس ايه نتيجه ايه؟ مش حاجه بتعمل باس. لكن هنا هو بوليمورفز، يبقى انا بتكلم على احتمال باس. الشجر لقيناه قليل جدا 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 هنا. هو ده اللي يخليني افكر في اورجانيزمز بتعمل باس وبتستهلك الشجر، وغالبا ده تيبيكال بنشوفه في حالات الايه الامبايما او الباس، او اللي هي البلورال، يعني ساك نفسه يبقى مليان صديد. دي حاله الامبايما اللي ممكن تحصل مع سابيوراتيف لانج سيندروم، مع شيست وول انفكشن فاتح، ميدياستاينال انفكشن، جاي من اي حته حسب الاورجانيزم الصديدي ده. انفكشن في افيوجن، يكون عندي افيوجن وحصل فيه انفكشن اصلا، يعني يكون انفيوجن لاي سبب وسكندري انفكشن حصل فيه سيبتسيميا وبايميا وسيتلد الاورجانيزمز فيها. فلو جاب لي اي حاله من دول، سابيوراتيف سندروم، شيست وول انفكشن، ميدياستاينال انفكشن، كل دي ممكن نلاقي معاها ايه؟ امبايما. وبالذات الوصف ده هو اللي يخليني اوصف أو يعني اقول ان فيها، لما الاقي الشجر واطي قوي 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 قوي، ده يمشي مع الاورجانيزم او نيوتروفيلز بتستهلك جلوكوز، وبيقل ايه الجلوكوز جدا في حالات الايه الامبايما او البلورال افيوجن الصديدي، اللي بيحصل زي ما قلنا في سابيوراتيف انفكشن، سواء من اللنج او من امبايما، او يكون هو افيوجن حصل فيه سكندري انفكشن. كل دي اسباب ايه؟ قد تتسبب في حدوث الامبايما او البيورلنت ايه افيوجن ده، اللي بيبقى شكله زي الصديد بالظبط.